الكورة مش موهبة بس، الكورة شخصية. تخيل تستنى بطولة 50 سنة وتجيلك في بيتك ومعاك أحسن جيل، أحسن مدرب، وأرضك مليانة ناس مستنية تفرح، وضربة جزاء في الدقيقة 95 ثانية واحدة كانت كفيلة تغير تاريخ كامل. المغرب خسرت لحظة كانت المفروض تتكتب في التاريخ. المغرب لن تحمل كأس إفريقيا حتى ولو لعبت الدورة في غرفة نوم الملك، وحتى ولو نظمت البطولة داخل أصغر قصره. الهزيمة دي وجعت مش عشان الكاس راح، لكن عشان كل حاجة كانت بتقول ان الكاس خلاص في المغرب. الشعب المغربي حس انه خلاص اخيرا وبعد 50 سنة بقى عندنا مشروع، عندنا افضل لعيبة، عندنا افضل مدرب، منتخبنا رابع العالم، برونزية الاولمبيات للناشئين، افريقيا للمحليين، صعدنا كاس عالم 2026 بعد رابع كاس عالم اللي فات، حتى كاس العرب يا شيخ سيطرنا عليه بالطول والعرض. هي دي بس اللي ناقصانا، هي البطولة اللي بقالها 50 سنة بنحاول عليها، هي البطولة اللي عملنا الأكاديميات والمشروع كله علشان ناخدها. وبعد كل الشغل والمجهود ده والأحداث اللي حصلت، وبالرغم انك بتلعب نهائي أفريقيا على أرضك وسط جمهورك والاستاد بيتقفل، ومعاك أحسن جيل لعيبة في تاريخك، أحسن مدرب في أفريقيا، المفروض انك أصلا ما توصلش للحظة دي. أحكي لك حكاية. الزمان يناير 2017، المكان الجابون، والحدث كأس الأمم الإفريقية. هيرفي رينار وهو بيستدعي وبيشكل القائمة اللي هتسافر مع الجابون كان في انتقادات عنيفة في الإعلام المغربي، لأن في لاعبين كانت من وجهة نظر الإعلام لابد من استدعائهم وهو لم يستدعيهم، فدبت الخلافات واشتعلت وارتفعت حدة الخلاف بين الإعلام المغربي وهيرفي رينار. خرج هيرفي رينار من البطولة على إيد مين تحديداً؟ على إيد مصر. مين مصر بالنسبة للمغرب؟ مصر بالنسبة للمغرب هو منتخب لم ينجح في الفوز على المنتخب المغربي من 31 سنة، وتحديداً منذ يسارية طاهر أبو زيد أمام بادو الزاكي في استاد القاهرة في سيمي فاينال كاس الأمم 86. لا وكمان ايه، يجي لك ضربة جزاء في الدقيقة 95. لا وبعد سيناريو مسرحي انسحاب السنغال من الملعب واعتراضها على تكملة المباراة، المفروض يدخل إبراهيم دياز يخلص، لاعب أصلا المفروض الضغط ده يكون أكتر حاجة متعود عليها، ولكن اللي حصل إن الكرة ضاعت وبشكل ساذج جدا، وضاع معاها حلم 50 سنة كلها، ضاع معاها كل التعب والشقة. وعلشان كده الخسارة دي تقيلة، علشان دي مش خسارة منتخب لسه بيتعلم، دي خسارة منتخب المفروض يخلص، وده لأن المغرب وصلت للمكان ده مش صدفة. وتعالى اوريك الجمهور المغربي كان بيقول ايه في المدرجات قبل ما كل ده يحصل. وبناء عليه ومن 2014 وفي مشروع، في تخطيط، في فلوس بتتصرف صح، في اكاديميات بتتعمل، في مركب محمد السادس كان موجود، في لعيبه بتطلع اوروبا وبتلعب في اكبر انديه العالم، في منتخب بقى رابع العالم،
ولما نيجي نتكلم عن منتخب رابع العالم لازم نتكلم عن وليد الركراكي. لازم نكون عادلين قبل ما نكون عصبيين. ده مدرب واخد رابع العالم يا جماعة، يعني مش حسام البدري، فاهميني طبعا. ده مدرب واخد اعلى شهادة تدريب في افريقيا، معاه رخصة اوروبية اللي هو اليوفا فاهم ادارة وضغط وكل ده. انت فاهمني انا قصدي ايه؟ وارقام بتقول انه انجح مدرب عدى على المنتخب في العصر الحديث كله. بس النجاح ده ما يمنعش الحساب. واولا كده النهائي ده كان محتاج شراسة اكتر من كده، كان محتاج حسم بدري، كان محتاج انك تقتل الماتش وانت قادر تعمل كده، معاك افضل جودة بافضل لعيبة بافضل كل حاجة. احنا نبقى حلمه احنا على احنا ما يكونش عندنا منتخب قوي رجال احنا جيبونا ولا البطوله. بس اللي حصل انك كنت نازل خايف جدا، عامل حذر شديد جدا للسنغال، وبالرغم انك عندك افضلية الارض والجمهور. صراحة ادارة سيئة جدا لوليد الركراكي، ولكن مهما نختلف او نتفق على قراءة وليد الركراكي للمباراة، في حاجة واحدة واضحة للكل: وليد ما شاطش ضربة الجزاء، وليد ما وقفش قدام الكورة في الدقيقة 95. وده يودينا لابراهيم دياز. اولا كده وبسم الله الرحمن الرحيم، انت لاعب مدريد، يعني ما ينفعش حاجة اسمها ضغط عليك. ثانيا فكر فيها، ضربة جزاء في الدقيقة 95، مسرحية انسحاب السنغال من الملعب، جمهور مستني من 50 سنة انه يكسب البطولة، واللي ذات وغطى انك افضل لاعب في البطولة اصلا، وانت اللي جايب ضربة الجزاء كمان. فيلم، لحظة يتعمل منها فيلم بجد، ونقعد نحكي لأحفادنا وتدخل التاريخ. يا عم ده انت اللي هتبقى التاريخ نفسه، وتضمن جايزة افضل لاعب في افريقيا، وتنافس على افضل لاعب في العالم، وكل هذا الكلام. لكن اللي حصل ان الكرة راحت ومعاها راح الحلم كله. وهنا النقد لازم يكون صريح وقاسي الصراحة، لان النهائي مش مكان اسماء، النهائي مكان شخصية. وطريقة التسديد كانت باردة جدا، مترددة، كانت لحظة عادية مع انها ما ينفعش تبقى عادية، مع انها كانت لحظة عمر لمنتخب كامل. واللي يضيع ضربة جزاء في نهائي قاري على ارضه لازم يستحمل النقد، لانه اختار انه يكون الواجهة للمنتخب كله. ومع ذلك دياز ما كانش لوحده، لا، المنتخب كله في لحظات كتير كان محتاج جرأة اكتر من كده. مش معقول منتخب رابع العالم يلعب نهائي في بيته وسط جمهوره وكأني مستني ضربة جزاء تنقذه. المغرب ما فشلش، المغرب اتوجع والفرق كبير، لكن النهضة حقيقية ومش هتضيع بسبب نهائي. الجيل ده موجود والبنية موجودة والمدرب موجود، لكن الدرس قاسي وواضح. البطولات مش بتكسبها بالمشروع وبس، ولا بالأسماء وبس، ولا حتى بالموهبة. البطولات بتكسبها بالتركيز والشخصية في آخر لحظة. والسؤال دلوقتي مش ليه خسرنا، السؤال الحقيقي هو الوجع ده هيعلمنا ولا هيفضل مجرد ذكرى مؤلمة في تاريخ منتخب المغرب؟ كان المفروض يتوج بالبطولة وسط أرضه ووسط جمهوره، ووسط الفوضى بقى دي كلها، ووسط الغضب والإحساس بالظلم. في صوت واحد طلع قال أحسن حاجة موجودة، عمل أحسن أكشن المفروض يتعمل، ومش مدرب، مش إداري، لأ، لاعب ساديو ماني واقف وشه ثابت، عينه في عين اللعيبة، وبيطلب منهم يرجعوا في مشهد مسرحي حرفيا. بكل بساطة لو هنخسر يبقى هنخسر وإحنا بنحارب في الملعب، مش هننسحب. مشهد بطولي من ساديو خالف رأي الجميع، وطلب من الكل النزول مرة تانية للملعب، ضد رأي المدرب، ضد العصبية، ضد الإحباط. وده الفرق اللي يعرفك بين لعيب عظيم وقائد تاريخي للسنغال. وعلشان ربنا بيكافئ اللي بيجتهد وبيسعى، الملعب كله يتشل والجمهور يتصدم، والسنغال ترجع للحياة مرة تانية. مبروك للسنغال الفوز بالبطولة للمرة التانية، وهارد لك للمغرب. أنا متأكد إن المغرب مستنيها المستقبل كله، وإن الوقعة دي هترجعهم أفضل بكتير إن شاء الله. سلام.